اعزائي الكرام، اعزائي الكرام. ثم قال ماذا؟ تبون الرايس راح يحبس لهم قلوبهم. خوتي، la Coupe du monde officielle في l'Algérie. كأس العالم في الجزائر. نعم. كاينه منها، كاينه منها صح. كاس العالم راهي في l'Algérie. حنايا عيشوا اللحظة وانتوما صوروا اللقطه. طايرين بالفرحة. باين اخوتي، شافونا شواكر تاع بولا، ما كاش اللي قدنا بولا كاع. غيرهم الكثير ساهموا في هذا الانجاز. حذاري. يا ربي، لا لا لا. هي داروا؟ قالوا نعطوها للجزائر كاس العالم بلا ما نلعبوا كاع كاس العالم. لا لا، هذه بزاف عاوتاني. صحتنا Coupe du monde، وكما قال لك نستاهلوها. المهم خوتي، هذه غير احلام العصر. قوة الفقر ديال الإنجازات، أبسط حاجة كتفرحوا. هذا المجسم ديال كأس العالم، وقبل انطلاق كأس العالم كيدير واحد الجولة في البلدان ديال المنتخبات المشاركة. الفيفا اختارتنا. نعم يا اختي. ما بين 30 دولة اللي تأهلوا لكأس العالم واللي غادي يزورهم المجسم تاع كأس العالم. استقبلهم رئيس الجمهورية في قصر المراديه. رئيس الجزائر بنفسه بيستقبل كأس العالم في بلده. وتبون عباد الله، وتبون مشى يستقبل الكأس. شوفوا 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 على كارثة. اما تعرفوا رئيس ولا streamer؟ تخيلوا كيسلم على كاس العالم. السيد مشى براسو باش انه يتصور مع المجسم ديال كاس العالم. بالله عليكم الاخوان، واش هذا رئيس دولة هذا؟ وبالله عليكم الاخوان، واش هذا رئيس دولة؟ باش كنقول لكم انه راه تبون والله ما عنده شغل، والله العظيم ما عنده شغل. يعني اول مرة نشوفها انا في العالم، انا في العالم ما شفتش انا يمشي مجسم كاس العالم هذا يدور على العالم كامل. راح لكل بلد، كل بلد استقبلت كأس العالم بشكل عادي، أما في الجزائر من طرف رئيس الدوله، من طرف الوزاره. والإعلام الجزائري يا جماعة ده. يا ما يهربوا لكم شي صاحبي. طبيعة الحال كان عندنا حنا هنا في المغرب. وغادي نوريكم التصاور ديال المغرب يعني باش تعرفوا الفرق. الفرق بين المغرب والجزائر ان في اللحظة اللي كان فيها في المغرب. ها شكون اللي استقبل كاس العالم في المغرب؟ استقبلوا عادي. هما مشاو غير الناس العاديين. استقبلوا نائب ديال رئيس الجامعه. والقجع براسو ما كاينش. يعني ما استقبلوش حتى فوزي القجع، ما بانش كاع فوزي القجع. والتاد راه حرك الدبلوماسية ديالهم كاملين، ردوهم للقصر المراديه فرحانة حيت دخل عندهم كاس العالم ساقط الوالدين. بس عرفوا بانهم ما عندهم ما يدار، ما عندهم ما يدار، كيقلبوا على شي حاجة فحال هكا باش يردوها انجاز. راه هادو قلت ما يدار، قلت الشيء. انا واش والله العلي العظيم ما فهمت، هذه كارثة، هذه كارثة تستقبلها وعندي والله القسم الى حشومه، والله الى عيب، وصلنا للمستوى ديال الحقيقة. راه قلت لك هادو جاهم اكتئاب، راه ما كيجي عندهم حتى شي واحد. تخيل l'Algérie تدي Coupe du monde، تخيل. أنت تتكلم جد؟ ما خاسر والو، تخيل معايا هي، تخيل لو كان ندو Coupe du monde. صورة مسربة من 19 يوليو 2026، لاعبي المنتخب الجزائري فازوا بكأس العالم. وعسى. ثم قال ماذا؟ وتبون عباد الله. تصور معاه، قالوا لي يلا رجعوا لبلاصتو الله يعاون. والمشكل غادي بدي في هاد اللحظات لما الشركة ديال كوكاكولا بغاو يديو الكاس ديالهم، فخامة الرئيس تعصب وقال هذا ما هو هذا. لا، ما يمكنش يخرج من بلادي، وعطى الاوامر ديالو لمن؟ وهنا الشركة ديال كوكاكولا لقات راسها في ورطه، كي غادي نديرو نسلكو مع فخامة الرئيس؟ وقالوا لقينا الحل، عطاو كويس لفخامه الرئيس. بون الله فرحت لك صراحه، برد قلبك. والعسكر دخل في حالاته. donc انا قعدت نخمم la Coupe du monde علاه ما يخلوهاش غير نيشان عندنا. هادشي اللي كيطلع الشعب، راه هذا هو حالهم.